Salam alaikum. غنطلقوا ان شاء الله في هذه لا فورماسيون كي va consiste le mode opératoire dans le thème ديال التيراسمون. دونك حنا في لا فورماسيون ديال سوبرفيزور كي اش اس او. دونك وصلنا لو شابيتر كي va consiste le mode opératoire. دونك غنحاولوا نشوفوا ان شاء الله دي زيكزامبل على لو مود اوبيراتوار كيفاش كيتقاد، شنو هما الحوايج اللي كندير فيه، علاش كنديرو. دونك ونشوف واحد ليكزامبل نخدمو عليه. فوالا نخدمو على هاد ليكزامبل هذا فورمولير ديال المود اوبيراتوار. فوالا غادي نجيو هنا، دونك عندنا ديسكريبسيون دو لا تاش غادي نعمروها لو تيراسمون. غادي نجيو غادي يقول لي ديسكريبسيون دو لا تاش. دونك هنا بيان سور عندنا تاش ديال تيراسمون. هذا هو الطاش اللي عندنا. خصكم تعرفوا فاش كتقول تيراسمون راه كتجمع 4 ديال لي تيرا. كتجمع لو ديكاباج اللي هو لو نيتواياج ديال لو تيران، كتجمع الديبلي اللي هو ليكسكافاسيون ديال لي فوي، وكتجمع لو غومبلي اللي هو لو غومبليمون ديال لا فوي، وكتجمع التيرا ايفاكي، يعني هذاك لو تيران اللي بقى شايط ليك غتمشي تلوحو. très bien. دونك ملي كنقولوا عاوتاني لي فوي راه فيهم 5 ديال لي تيب. كاين فوي ديكسكافاسيون كتكون على شكل كارطونه، مثلا كنديرو فيها لي سيميل ايزولي. كاين في اون ترونشي كتكون طويله، ممكن دير فيها سيميل فيلونت ولا دير فيها لاسينيسمون ولا دير فيها شيناج. وكاين في اون ريغول هي اللي عندها لا هوتور قل من 1 متر، ماشي بحال في اون ترونشي اللي عندها لا هوتور ديباس 1 متر. دونك في اون ريغول ممكن ندير فيها لونغرين. كاين فيهم بلان ماس اللي مثلا كندير فيها لاكاف كتكون عندها واحد لا سوبرفيسي كبيره. و كاين في اون بيو ولا اون بوي تكون عندها البروفوندور كبير و عندها ديامتر صغير. و ديرنييرمون كاين في اون بيزارد اللي تكون عندها لو ديامتر ماشي لو ديامتر البروفوندور فاريابل كيتبدل. هذه كنديروها في لي بروجي ديال لاسينسمون، غادي نشوف معكم ان شاء الله ابري. دونك لوبيراسيون اللي بغينا نديرو عندنا لوبيراسيون نيميرو 1 هو لا فيريفيكاسيون دي لوفي دو نيفيلمون اي سيرفاس، وعندنا ديبلي وعندنا لو غومبلي. دونك هادو 3 طاش ا رياليزي في هاد ليطاب هادي. بيان سور انا هاد لي طاش ou bien les opérations هادو كنعمرهم اون كولابوراسيون مع لو شيف شونتي ou bien لو كونديكتور دو طرافو اللي كيعطيني شنو غيديرو ديك النهار. موين ايمان. دونك خصني نعرف شحال من خدام عندي. دونك عندنا 10 ديال لي زوبيراتور، يعني 10 خدامه كاينه عندي. المهم نعرف العدد وتكون عندي اي ليست ديالهم بيان سور. الوغ فوالا دونك هنا شفنا لي موين ايمان. كنجي كندير لي موين ماتيريال. دونك ماتيريال اللي عندنا هنا اللي شفتو عندنا 3 ديال لي طاش ديال l'opérateur topographique اللي غيدير فيها لا فيريفيكاسيون ديال لي لوفي اي نيفيلمون اي سيرفاس. لوفي دو نيفيلمون دو سيرفاس غتكون عندنا طاش ديال ديبلي وطاش ديال غومبلي. دونك غنحتاج كوم ماتيريال الماتيريال توبوغرافيك بحال لي فوتونتي، ولا غنحتاج لي زونجان ديال التيراسمون اللي غيديروا لو ديبلي. بيان سور غتكون فيهم بيل ميكانيك، شارجوز، كومباكتور، سيتير. و بويسك عندنا الغومبلي دونك غنحتاج كومباكتور، سيتير ديال لاغوزاج اي لي كاميون دو ترونسبور. فوالا هادو هما لي ماتيريال نيسيسير بور ليكزيكسيون ديال لي طاش ou bien ديال لي زوبيراسيون اللي غنديرو في هاد ليطاب هادي. غنجيو دابا لي ريسك. دونك هنا السؤال كيل سون لي ريسك اللي ممكن يوقعوا عندنا في ليكزيكسيون ديال الطرافو. هنا مطلوب من لانيماتور اش اس او بيان لو سوبرفيزور كي اش اس او يكون عنده جوج حوايج. يكون عنده ليسبري دو ليفالياسيون دو ريسك، ويكون عنده ليسبري ديال بريفونسيون، يعني يكون كيعرف يحدد الاخطار اللي ممكن يوقعوا دين بار، و دوطخ بار يكون كيعرف يحدد لي سوليسيون او بيان لي بريفونسيون اللي يقترح عليهم باش يحلوا داك المشكل. دونك غيكون عندنا ريسك هنا، وهنا يكون عندنا mesure de maîtrise ou bien les préventions الحلول اللي كتقترح. غادي نجيو بالنسبه لي ريسك غيقول لي soumission de l'opérateur ou d'intempéries de pluie et de la chaleur du soleil. دونك انا ممكن لوبيراتور توبوغرافيك يكون خدام مع لي في ديال الشتاء ولا لا شالور ولا، دونك هذا سي ان ريسك.
شنو كتقترح انت؟ عندنا travaux sous conditions climatiques difficiles. البرد مثلا بزاف راه كيتعتبر من لي كونديسيون كليماتيك ديفيسيل. contaminé par un objet مثلا يكون عندنا الفيبراسيون ولا سكوربيون ولا لي زوبجي ايغي. دونك هذا سي ان ريسك كيفاش نقدر انني نتفاداه. مثلا تريبيشمون هذه ديما كتبقى عندنا في شونتي heurte par un engin. مادام عندنا لا سيركيلاسيون ديال الانجان دونك بوسيبل يوقعوا لي زاكسيدون. glissement de l'opérateur ou l'enfondrement du terrain naturel notamment. يعني ممكن مادام عندنا تيراسمون يوقع l'enfondrement de terrain. هنا في طاب الاخرى شنو عندنا؟ عندنا فيها soumission de l'opérateur aux intempéries de pluie ou de la chaleur. يعني غيبقاو كيتعاودوا عندي لي زانومالي. هنا تولي travaux sous conditions climatiques difficiles, contaminé par un objet, bruit des engins. لأن هنا بديت في l'excavation مبقيتش في طاب ديال l'opération topographique اللي بديت الحفير. دونك يولي عندي لو بروي، يولي عندي البوسيير، يولي عندي collision des engins, contact des réseaux électriques et soumission de l'opérateur par rapport les intempéries de pluie ou de la chaleur de soleil. Donc هنا تيوليو عندنا دي ريسك. هذا كله ce sont des risques. Donc travaux sous conditions climatiques difficiles, contaminé par un objet poissonné, perte de l'audition, collision des engins, glissement de l'opérateur في l'enfondrement du terrain. Donc هادو ce sont des risques qui يتعاودوا سواء كنتي في الديبلي ولا كنتي في الغومبلي ولا كنتي في دي طاش سيميلير. دونك نحاول ما امكن ان نحفظهم لان غنحتاجها. ميزور دو ميتريز. دونك شنو هما لي ميزور اللي غتستعمل انت كوم بريفونسيون باش تتفادى المشاكل. دونك جو سور شاسيو دو سيكوريتي، كاسك دو بروتيكسيون، خصني ندير لهم كلكو بار دي فورماسيون دونك سونسيبيليزاسيون، les imperméables, les parasols obligatoires. Donc, ce sont des mesures de maîtrise pour éviter les risques. Chasseurs de sécurité, casque de protection, donc on a même propositions de prévention. Ou bien sûr, c'est adapter les solutions par rapport aux risques. وديما كتبقى عندي يعني les EPI ديما كاينين لأن les EPI راهم اوبليغاتوار بليس كنزيد عليهم بحال sensibilisation, بحال le contrôle chaussure, يعني suivant le cas. عندنا هنا l'interrogation des risques au déplacement à pied dans les FPR ou خصني ندير ليها sensibilisation. L'aménagement de la zone لأن هنا غنبدا دونك خصنا يكون عندنا l'aménagement de la zone de l'installation باش ما يوقعش trébuchement bien pour l'éviter. عندنا porte des gilets fluorescents لأن فين ما يكون عندك لي زونجان ياك خاصك دير بورت دي جيلي فلوريسون بالنسبه لي زوفري هما هادو باش يكونوا باينين لو كونديكتور ديال لونجان. دونك الباليزاج ديال لا زون، لابيليتاسيون دي كونديكتور هادي مهمه راه ديجا درنا فيها اون فورماسيون ان انستيتيو انجينيوري بور لي ميتيي ودرنا فيها اون جورني. دونك هادي إلي اوبليغاتوار ديرها بالنسبه لي زون. الوغ كيف قلنا بان الشونتي ديما تيكون لو ريسك ديال شي واحد يتعكل يطيح ولا دونك لو ريسك ديال التريبيشمون راه وارد في الشونتي. دونك نديرو لاميناجمون دو لا زون دو ترافاي يعني خصني نقاد ان بلان دان سيتون شونتي يكون مزيان ونحاول نطبقو نحافظ على ليجيان ديال الشونتي ديالي. الوغ دونك بالنسبه لأورت باغ لونجان خص يكون عندنا لي زوبي يعني لي زوفري كاملين لابسينهم، يكون عندنا لو باليزاج، l'habilitation des conducteurs. Déjà on a traité les directement la formation à distance concernant l'HSE. réchauffe l'annexe R دوينا على هذا لو تيرم مزيان شرحناه on va le traiter ديجا زعما كي درناه و درناه في l'annexe HSE ديال لو سيرك. راه قلنا شنو هما لي كونديسيون اللي خصو يتوفروا في لي كونديكتور، شنو هما الحوايج اللي خصهم يديروا، شنو هما الحوايج اللي خصهم ما يديروش و لي فيش اللي خصو يكون عندهم. Donc l'attestation d'aptitude physique
contrôle technique, respect de code de la route et l'intégrité, l'utilisation des écouteurs dans les cabinets de conduite وما يكملش فيهم وما يديرش الكول. Donc le risque اخر كان هو الجليسمون. Donc la protection ديالو ou bien le mesure de prévention ou un casque de protection, sensibilisation ou laisser une distance suffisante par rapport au tali باش ما يوقعش l'éboulement de terrain. Donc voilà, كان عندنا le risque ديال soumission de l'opérateur اللي كانت عندنا la pluie. Donc chaussures sécurité, casque de protection, l'imperméable, sensibilisation, تحسيس التوعية, parasol obligatoire. Le risque ديال travaux sous conditions climatiques difficiles, الحل تاعو ou bien les mesures de prévention هو ندير chaussures de sécurité, casque de protection, l'imperméabilité. غنعاود نفس les propositions ديالي. لاحظتوا معايا ديما l'objectif c'est de déterminer les risques et de proposer des mesures de prévention هذوك les risques اللي حددت. دونك نعطيكم هذا لو دوكيمون هذا باش تخدموا عليه. لاحظوا معايا هنا بالنسبه للطالي قال لي خصك عندك زو بي اي بيرمي دو فوي اي ترافاي مانيويل ا بروكسيميتي دي ريزو. انا راه ديجا تريتيت معكم بيرمي دو فوي اون فا ليكسبليكي مزيان، شرحناه ديجا مزيان وشفنا بانه ما تيقادوش واحد، راه تيقادوه لي زانترفينون كاملين اللي عندهم علاقه بدوك الطرافو. فوالا في الاخر كندير ليستراسيون بحال هذه السبيه غنحاول نديرها كوم كوا بانه ما نخدمش حيت عندي السبيه لي ميزور بحال الشاسير بحال لي كاسك دونك لي بانو دو سينياليزاسيون فلاغمان قلنا الجي اللي خص يكون عندنا فلوريسون باين و كيلك فوطو ديال لو بروجي وندير فيه تراسمون نبين فيه تراسمون نبين فيه الطريق نبين فيه كاع الحوايج اللي اتريتي في هذاك المود اوبيراتوار. هذه هي لا مود اوبيراتوار ديال لا جيستيون. نطرق شويه على لا مود اوبيراتوار ديال جي سيفيل. اللي زيد فيها بزاف هما لي ريسك مع لي ميزور دو ميتريز بيان دو بريفونسيون اللي كتقترح انت. دونك ان شاء الله غادي تشوفوا معنا في لا فورماسيون ديستونس توت لي تيب ديال لي مود اوبيراتوار اللي كاينين في لي طرافو شونتي. اون فا لو تريتي شاكان ابار باش نحاولوا نشوفوا كاع اللي كاين اللي ممكن يعني تحتاجوها في الشونتي. وان شاء الله غادي تشوفوا في هاد لا فورماسيون ديال لا جيستيون توت لي دوكيومونطاسيون نيسيسير باش تخدموا في لا جيستيون فاسيلمون. ميرسي.